قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم وغني بيبقى مدير البنت اللي رفضت ترتبط بيه من زمان علشان أكبر منه، فبيتقابلوا تاني وبيقعوا في حبها من جديد. فيا ترى هتوافق ترجع له ولا لأ؟ ده اللي هنعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع بانجيون وهو رايح مع بايك سجونغ وبيفكروا يروحوا المطعم سيو بعد ما كانوا بيلعبوا سوا. بس لما رباط الحذاء بتاعها بيتفك بيروح يعملوا ليها وبيساعدها وبيأثر فيها جدا، وبيركزوا في بعض هما الاتنين وشكلهم هيقع في حب بعض. واللي بتشوف دي يا سيو وبتتصدم وبتقرر ترن عليها وبتعرفها في انها ما تجيش علشان التنين الاسود هنا، وبتصدمها بشكل كبير وبتاخده وبتروح تجري على طول، وده علشان تتخفى ومش عايزه تشوفه خالص. فبتكون متردده تعرفه ولا لا، وبتقول له ان في المطعم الشخص اللي نصب عليها وضحك عليها من زمان وبترفض انهم يروحوا عشان ده حبها الاول ومش عايزه تشوفه من تاني. فبيعرفها في انه فاهمها جدا وبتستغرب ان عنده عضلات كتيره، وبيفضل عاوز يعرف شكله بس بتكون مش عارفاه اصلا علشان ده كان من زمان، وبيفكرها يكون ازاي عشان اكيد مش هتعرفه. والسيو بتشوف ان مدير سجونغ هو التنين الاسود وبتتصدم. فبيكونوا ماشيين وبتيجي تركب الباص بتروح تركز فيه وبيقرر يستنى مع الباص لغايه ما تركب هي، وبيروح يبص لها من وراها كده وهي كمان، وبيرتبكوا هما الاتنين وبتديله الدميه دي اللي كسبتها في الالعاب واللي اكيد بيحبها. وبتفتكر وقت ما كسبتها وبيبان في انه متاثر، بس بيقرر ياخدها في الاخر وبيعرفها في انها مزيفه واكيد لها اسم تاني، وقرر يقبلها عشان هو بيحبها بس. وبيروح يركز فيها وشايف انها بتهتم بيه ومش بتسخر منه زي باقي الناس لما بيعرفوا انه بيهتم بالالعاب، وبيودعها لما الباص بتاعها بيجي وبيودعوا بعض هما الاتنين وبتفرح من اليوم الجميل اللي كان معاه ده. فبيعدي اليوم مع اجتماع سوجونغ وجون وسوك وتشيو في المتجر، بس بان جيون وكون بيوصلوا علشان يعملوا تقييم للمتجر اللي موجود، واللي بتروح تعرفوا عن اقسام المتجر والحاجات اللي المفروض يعملوها. وشايف ان تخطيطها كويس عشان قسم الاغذيه مهم ولازم يهتموا بيه عشان يكون احسن من الاول. فبتروح تقابل سيو بتتكلم معاها في انه رجل هنا، ومش بتعرف تقول لها ان بان جيون مديرها هو التنين الاسود اساسا، على الرغم ان سجونغ مش طايقاه، وبتفضل تشتم فيه وبتتكلم في ان المدير بتاعها شخص كويس. ولما بتحاول تلمح ان بان جيون هو التنين الاسود بترفضه حتى لو كان واخد نوبل، وعايزه تعرف ايه اللي جابه ليها. وبتروح تتكلم معاها بشكل كويس وبتمشي على طول، وسيو لسه مش عارفه تقول لها ازاي ان بان هو التنين. فبتروح تمشي بتشوفه مع شنوون وانهم مقربين من بعض وبتتصدم، ولما بتمشي بتروح تاخده على طول علشان ازاي هم مقربين من بعض، وعايزه تعرف انه عارف حبه الاول ولا لا، وان حب ده يعتبر لعنه عليه. فبيفتكر زمان وقت ما كان معه بيحاول يفرحه لقد ما يقدر، وانه قرر الدخول على اللعبه دي، بس لما راح الجيش كان جاب لي الطعام الكويس ده. وبيتكلم معاه في انه يعترف بحبه الفراوله، وبيفكر ازاي يقول ده ليها ومش عارفين عشان محدش فيهم عملها قبل كده، وشايف ان مفيش شخص هيرفضه علشان الفراوله بتحبه لشخصه بغض النظر عن اي حاجه تانية. وبيزود ثقته بنفسه. فشنوان بيروح يرن عليه وبيعرفه في انه معرفش يرتبط بفراوله، وبيكون مش طايقه عشان وجوده معاه بيخليها تقرف، وبيكون حزين وبيقفل في وشه على طول، وانه بعد اللي حصل ده بدأ يركز على انه يكون خلفيه للوريث. فبيبدأ يتجادل معاه في ان كل واحد هو اللي ضحك على التاني، وشايفين في ان التاني هو الشخص الوحش. وشنوان شايف انهم مش هيتقابلوا من تاني، ولو اتقابلوا فبان جيون هيطردها وهيدمر مستقبلها على طول عشان هو مش سهل خالص، في حين ان سوجونغ هتحاول تاخد حقها منه وتنتقم من بان جيون. وشايفين في ان هما الاتنين صعبين كتير، وفرحان في انهم مش هيتقابلوا، وبتفكر معاه في انهم ممكن يكونوا بيتقابلوا كل يوم بالفعل اصلا. فسجونغ بتروح وبتشوف الدمية اللي كسبتها واللي معاها نسخة منها، وكمان بان جيون بيشوف ده وبيروح يخطط يحطها فين علشان هو معاه اشكال تانية منه وبيفرح. فشنوان بيعرف ان فراولة هي سجونغ قاطرة المديرين، ولحسن الحظ انهم ما يعرفوش بعض، خصوصا انهم مقربين جدا ولو عرفوا بعض كل حاجة هتتدمر، وبيخططوا في انهم لازم يفصلوهم عن بعض باي طريقه. فبيعدي اليوم وبيكون شنوون معاه، بس بان لما بيشوف سجونغ ماشيه بيقفل الاسانسير عشان ما تكونش معاه، وبيقول انه عاوز يطلع العمل بسرعه، وبيتكلم بشكل وحش عن سجونغ. بس بان جون شايف انها مناسبه ليه وبيستغرب لما بيقول له في انها معجبه بشخص معاه في المكتب، وده اللي بيخليه يفكر فيه وبيكون خايف، وبيفكر في انها معجبه بيه هو. فبيطلع وبيفكر في مين الشخص اللي هتكون معجبه بيه كده وبيكون مستغرب. فسجونغ بتوصل وبتروح لسيول اللي عندها زباين كتير، وده على عكس المعتاد اساسا، وانها عملت ده علشان خليته مكان للرجاله عشان يرتبطوا وهتديهم مشروبات مجانيه، وبتفكر في ايه اللي هيحصل معاها هنا وبتستغرب. فبتروح تراسلها وعايزه تروح على طول من غير ما تروح مع مديرها زي كل يوم، بس جون بيجيب لهم التخطيط اللي هيعملوه وبيتكلموا على ان هينضموا لفريق ونشن علشان في ناس كتيره معجبين بيه، وان تشو حباه عشان هي شربت القهوه معاه قبل كده وسالها عنها وبتخليها مستغربه. فبنروح لشنوون اللي بيفكر يراسلها في انها تبدل الوظائف بتاعتهم،
بس مش قادر يبعت دليل خالص، وبيفضل متوتر بس انها تبعت له على طول وبيرتبك بشكل كبير، وبتقرر في انها تقابله. فبيعدي الوقت وبان جون بيعرف ان سجونغ مشى بدري، وبيتكلموا على ان ليه شين وون عايز يقابلها بعد العمل كده، وانه اكيد بيهتم بيها وبيروح يتخانق معاه بس بشكل مختلف، وبيمشي على طول وبيخلي الكل مرعوب منه. فبنروح مقابلة شينون مع سجونغ، ومش عارف ليه اتقابلوا في مقهى كده، وبيفضل مش عارف يبدأ منين بس بتفكر في انه مهتم بيها ولا لا. فبان جون بيكون ماشي وشايف انهم اكيد بيتكلموا على العمل، بس بيشوف انه بايك سجونغ قاعده معاه بتضحك، وبيعرف وقتها في انها مش معجبه بيه هو، وبيمشي على طول. فبيعرفها في انه مش مهتم بيها عاطفيا، وعشان كده مش عارفه طالما هو كده اللي بيطفل عليها، وبيسأل عنها على طول. ولما بتيجي تمشي بيعرفها في انه مقرب من بان جيون، ومش بيعرف يقول لها اي حاجه خالص، وبتمشي وهو مرتبك. فبنروح لبان جيون اللي بيكون قاعد وبيفكر في بايك سجونغ، وشايف ان اكيد ذوقها احسن من كده، بس بيتخيلها كل شويه مع شينوون ومش قابل انها تكون معاه. فبيعدي الوقت وبيقرر يروح لسجونغ في الوقت المتاخر ده، وبتستغرب منه، وعشان كده بيروح عشان ياكلوا سوا، وبيعرفها في انه يقدم لها نصيحه، وهي انها تفصل بين العمل والحياه الشخصيه، وبيديها كتاب رسوم متحركه تقراه، وانها بلاش تقع في شخص عنده علاقات كتيره علشان عارف انها مهتميه بونشين، وعشان كده بتنكر. وبتعرفه في انها اتقابلت معاه في المقهى وشافها صدفة، وبتنكر انها مش بتحب الشخص اللي بيحبه اي بنت، وعايزة ان الحب يكون لها هي بس، وانه كان بيسأل عنها وعايز يعرف نقطة ضعفها في العمل، وبيرتاح علشان هي كده مش معجبة بيه. وبيروح ياكل معاه وبيرتاح جدا وبيقرر ياكل. فبيروح يوصلها للبيت، وبيتأسف لها انهم خرجوا في الوقت المتأخر ده، ومش عارف حتى لو كانت معجبة بوتشين فهيوقفها ليه. فبيعرفها في انه لازم يحافظ عليها علشان هو مش بيحب انها تتأذى تاني، وبيأثر فيها وبيمشي على طول. فاخوها بيجي وعاوز يعرف من ده بس بترفض تعرفه، فبيروحوا يتكلموا سوا، وابها ونسوب عايز يعرف هو اللي بيجي لبيتهم كل شويه في وقت متأخر كده ولا يكون معجب بيها، بس اخوها بينكر انه عمره ما يكون حبها، وبيتريق عليه وعشان كده بتضربه، وبتتضايق وبتمشي على طول، وشايفين في انها اكيد بتتصرف بطريقه مختلفه معاهم. فبيعدي اليوم مع كون اللي بتراجع معاهم مكان بان جيون عشان هو في العمل، وانهم غيروا العمل مع المزرعه اللي متعودين عليها، بس يون هي اللي غيرت ده وعرضت عليهم المال ورفضوا، وبتكون بتكرهها بشكل كبير وبتتحداها في انها تقنعهم اصلا، وبتقرر تعرف بان بالقايمه الجديده دي. فبيخلصوا وبتكون بتفكر في انها تروح هناك، بس المسافه بتكون كبيره. فبنروح لبان جيون اللي بيمارس الجولف وبيكون كويس جدا فيه، بس بيخلص وبيقابل كون اللي بتعرفه في ان المزرعه اتشالت، بس سجونغ هتروح لوحدها تقنعهم، وعشان كده بيقرر يروح لها برضه. وبالفعل بتكون بايك سجون راحة في الطريق الطويل ده، وبتساعد الست الكبيرة دي اللي شغالة في المزرعة، وبتعرفها في انها تحاول تقنعهم بالانضمام، بس بترفض تبيع المنتج بتاعها ليهم. ومن هنا بان جيون بيجي وبتكون شايفة انه مش موظف عادي، ولما بيجي يقول عن هويته بتوقفه على طول، وبتمثل في ان اخوها الصغير وجاي عشان يشوفها بما انه سائق، وبيقرر يوصلها بالعافيه كمان، وبان بيكون مصدوم لسه. فبتروح تلومه عشان جه ليها، وبتعرف انه جاي عشان يساعدها، وبتفكر في انه بيشك في قدراتها، بس شايف انها تتعب معاه، وبيقرروا انهم يمثلوا عليها ان اخوها علشان لو قالت حبيبها هتكون باينه قوي كده. وبيستغرب عشان ممكن يكون اصغر عادي، وبيروح يساعدها في المزرعه، وبيفضلوا ورا صاحبه المزرعه اللي لسه مش عارفه تقتنع، ولما بيرفض يحاول بيقرروا يحاولوا معاها من تاني. فبيروح لها وبتكون عايزه ان الناس تتعرف على المزرعه، ولما بترفضها بتيجي تقع بيمسك فيها وبيقع بيبهدلوا على طول. فشينون بيروح لسيو وبيتحجج في انه يفكر معاه الخطه لبان وسجونغ، فبيمشوا سوا، وشايف انها بتحب القصص وهو كمان، فبتلاحظ انه بيقرب منها كتير وبيكون معاها على طول. فبيعدي الوقت وبتكون غيرت ملابسها وهو معاه نفس الملابس، ولما بيكون هيتكلم معاها عن بيتها القديم بتروح عشان ياكلوا سوا، وبيعرضوا على بعض الطعام وبياكلوا سوا وبيدلعوا بعض كمان. ولما بتقوم بيكونوا مش طايقين ياكلوا الطعام القديم ده، وبتتكلم معاهم عن حفيدها اللي اتولد تعبان من صغره، وانها فخوره بيه وكانت بتهتم بيه على طول، وده بيأثر في بان جيون عشان جدته مش كده. وسجونغ بتروح تاكل وعايزه ان شركتها هي اللي تكون متعاقده معاهم، فبيمشوا وبيدوقوا المشروب ده واللي بيلاقي في انه كحول، وبيتضايق عشان يتروح ازاي كده، وبتكون سمعتها ان حياتهم وحشه واخوها لسه مش ناضج، وده عشان هو اصغر منها ب5 سنين على الاقل، ويعتبر طفل بالنسبه ليها، ومش عارفين يعملوا عشان يروحوا، وعشان كده بتقرر انهم يباتوا هنا معاها. فبتروح تقعد معاه وبتتاسف لها على اللي حصل، وبتصب له الكحول ده وبيتابعوا النجوم، وانها معتبر ده اجازه عشان ما خدتش اجازه من زمان، وشايف انها شغاله ومش بترتاح، وعشان كده بتعرفه في انها كده من زمان ومش بتحب تكون مقصره في اي حاجه، وشايفه في ان شخصيتها ان ما بتحبش حد يقلل منها، وهو كمان بيكون نفس الشخصيه. وبتضحك وبيلاقوا انهم شبه بعض هما الاتنين، وكمان حبهم الاول اللي مش عايزين يقابلوا خالص، وبيشربوا سوا وما يعرفوش انهم حبوا بعض اساسا. فبيفضلوا يشربوا كتير،
وبيكونوا مبسوطين هما الاتنين وبيركزوا ببعض. بس هنا سيو بترن عليها وبتعرفها في انها مش هتبصله علشان هو في عمر اخوها وبيتصدم. بس سيو بتحاول تبين في انه وحش ومش بتفكر فيه كراجل، وبتفرح وبتقفل وشايفه في ان ده غريب. فبترجع تاني وبتلاقيه سكر، وعلشان كده بتفوقه على طول، وبتيجي تقوم بيمسك ايدها وشايف انها اللي بتبص ليه انه قليل، وبيروح يبوسها على طول. وده بيصدمها جدا وبيخليها تركز معاه علشان هي لسه برضه مش شايفاه كراجل كبير. وبيروح يبوسها تاني وهي بتحب ده، وبيقرروا يبوسوا بعض هما الاتنين. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.